الحمد لله الذي هدانا إلى صراط مستقيم وربطنا بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وأصحابه وأولياء أمته أجمعين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين وعلى أولياء أمته أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا الله الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو وسن सूरत हंसता चेहरा मुँह से जड़ते फूल नूर का पुतला चांद का टुकड़ा नूर का पुतला चांद का टुकड़ा वो मुहम्मद रसूल नबी जी अल्लाह ला इलाहा